فانا مش عايزاكم تتخضوا من اي حاجه. ده المطبخ من بره، شوفوا جميل ازاي من بره، بص من جوه تحفه تحفه. النظافه عنواننا، مفيش نظافه بعد كده، نظافه عنواننا. بصوا الجمال، بصوا الجمدان. ده طبعا حطيت ميه سخنه، ادلق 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 ادلق، ميه سخنه كده. النظافه اساس عنواننا. البتاع ده يا جماعه خطير خطير بجد، اللي هو المذيب للدهون ده الاسود ده، بس بدون ذكر اسماء يعني. تحفه. والنظافه مصدر لعنواننا. بس كده ادعك ادعك، هنشوفوه في الاخر هيبقى عامل ازاي. بس ادلق الميه اللي فيه دي كده. بصوا دي كان حاجه زي طحينه مدلوقه عليه واتثبت كده. هوريهولكم ثواني وهوريهولكم. بيقولوا الست الشاطره ما تسيبش حاجه زي كده، لكن عدم الفضا يا جماعه ما اقولكمش انس مطلع عيني ولا اسطوري، بس سيبوكوا انتم دقايق وهتلاقوا ده قشطه قشطه. هوريكم دلوقتي. شوفوا الجمال، شوفوا النظافه. النظافه دي عنوانه. ادعكها كده. وهنا التليفون يا جماعه كان فصل من اسطوري، نعمل ايه؟ بس عايزه اوريكم بقى. بصوا، لا مالكمش دعوه باللي هنا. يا لهوي يا لهوي، ده انا ست بيت شاطره شاطره شطاره السنين، وب5 جنيه بس. هوريكم في النتيجه في الاخر. بصوا قشطه قشطه. بصوا بيبرق ازاي. ده دليل على النشاط والنظافه اهو. بكدب انا؟ ما بكدبش. اوريكم بس كده. غسلوا. شايفين كده النظافه دي؟ بصوا قشطه قشطه. ده لو عندنا في البلد بقى كنا اخدناها بترعه ومرشناه بعود قش. ثم قشطه قشطه. شوف الفرق بين ده وبين ده. لسه ده تحفه تحفه تحفه. ما اقولكمش على النظافه. نعمل كده. بس الفرق بقى بين ده وبين ده جميل جميل. يلا بقى نشيل ده. بعد ما نضفتها يا جماعه اتضح لي ان انا ما غسلتهاش من الظهر، يعني من تحت من هنا. يا حلاوه يا حلاوه. بص نظافه. بص دي جميل جميل جميل، مالوش مثال. يا لهوي يا لهوي. نظافه نظافه. بعد ما طلعتها بره خلاص على انها اتغسلت. بصوا هتبقى قشطه في ثواني كده، هتبقى قشطه. تقولي لي ليه ما نضفتيهاش من زمان؟ هقول لكم معلش يا جماعه، اللي عنده انس افندي ما يعرفش يلف ورا. بقت جميله جدا. لحظه واحده لحظه واحده اوريها لكم. خليكم معايا زي ما انتم. جميله. تعالوا بصوا. هات هنا. بصوا اهي. هوب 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 هوب. اصرفي وكلفي واوعي توفري. كل النظافه دي وب5 جنيه. ب5 جنيه. بصوا مفيش حد فيكم يصوت بدالي. بس النظافه. هوب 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 هوب. عايزه حد يصوت بدالي. جميل جميل. كلف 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 كلف. ادعك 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 ادعك. هوب هوب هوب. تعالي تصدم انا وانت صدمه في العمر. جمال كده يا جماعه. محدش يقول لي فيها عيب تاني. تحفه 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 يعني.
حاجه كده زي الجوهره، بتلمع زي الجوهره. بصوا تحت هنا ما بتلمعش زي الجوهره، بتلمع حاجه زي ايه ده ايه ده ايه ده. عيالي حاطين ايه ده ايه ده؟ ده عيالي ده ولا انا؟ وايه ده؟ استنى، حاجه نيله. استنى اوريها لكم تاني. تعالوا بقى لما احكي لكم قصتنا مع البحر. هتقولي ليكي قصه مع البحر؟ هقول انا الفخر ليا ما كملتش تعليمي اللي هو زي البنات يا دوب لسه عندنا بتاخد الثانويه وبتتجوز. قصتي مع البحر كنا 6 بنات وولد. الولد ده جه في الاخر، والست البنات كانوا بيساعدوا والدهم في البحر. في البحر بقى تلاقونا الفجر في البحر، الساعة 2 الساعة 3 واحنا في البحر. 3 الفجر مع والدنا كنا بنساعده في صيادة السمك. هتقولي ايه ده معقولة؟ هقول لكم معقولة. كنا بنساعد ابونا في البحر وفي صيادة السمك، وكنا ساعتها اجدع من اجدعها راجل في ان احنا نطلع البحر في التوقيت ده. الساعة 3 الساعة 4 كنا نطلع البحر ونصطاد السمك. كان والدي رحمة الله عليه كان راجل طول عمره في حروب. كان عنده ان هو مفيش حاجة اسمها عامل او بنا يجيب مساعد، احنا اللي كنا بنساعد واحنا اللي كنا بنعمل كل حاجة، احنا كبنات، واحنا اللي مجهزين نفسنا من صيادة البحر، واحنا اللي بانيين بيتنا من 4 ادوار من صيادة البحر، واحنا اللي معلمين اخواتنا الصغيرين برضو من صيادة البحر. البنت اللي كان يجي لها الدور في الجواز كانت تتجوز والباقي يكمل في صيادة البحر. تعالوا هكمل لكم القصة بعد دقيقة. وبعدين يا اخواتي احنا كان عندنا تقاليد كده في الفلاحين الله يحفظهم، ان الواحد ده لما بتتخطب خطيبها ما يجيش غير يوم الجمعة، ويوم الجمعة بعد الصلاة، وما تقعدش معاه كمان، ده هو يقعد مع العيلة يا دوب هي تخدم فقط لا غير. على هتقولوا لي ايه ده؟ هقول لكم بقى له 20 سنة عندي. يعني الراجل يشكر، ده يشكر جامد قوي ان هو استنى معايا لحد دلوقتي. بص النظافة، شوف ياسمين هانم جزاها الله خير، قالت له ايه يا ماما قوي شطورة شطورة. امي لو كانت عايشة كانت صوتت لي 100 صوت على النظافة اللي انا فيها. حبيبتي يا أم لازم ترتاحي في تربتك. امال ايه؟ وتقولي علمت يعني. وبعدين ايه؟ كان اللي يجي منها خطيبها ولو معدي صدفة في الشارع بس لف من الشارع التاني ما تقابلوش في الوش. ايه ده؟ ما يتقابلش في الوش، ولو قابلتيه بالصدفة برضه تسلميش عليه، ما توقفيش معاه، ما تتكلميش معاه كلمة. يا ريت الناس دي عاشت ودامت. وبعدين كان اللي يخالف القوانين اللي هو ما يجيش غير يوم الجمعة، لو جه الاربع مثلا يعني في موسم ولا حاجة كان يبعت، ما كانش فيه موبايلات وما كانش فيه تليفونات، كان يبعت حد يعرفه ان هو جاي النهارده عشان جايبين الموسم بتاعه، ويا صاحب البيت يوافق باليوم ده يا ما يوافقش. كانت ايام. وبعدين كنا نطلع البحر نجيب السمك الكبير والصغير، ما شاء الله علينا كنا صيادين، كنا رياس مركب فعلا. يعني انا كنت رئيس مركب. هتقولي كنت رئيس مركب؟ كنت رئيس مركب، واخواتي كانوا كده. احنا بنساعد والدنا بقى، يمكن اغلبيتهم هم البنات اللي كانوا في البحر ياميها واحنا، عشان نجهز نفسنا، عشان نساعد ابونا. بدل البيت بعملنا البيت ده 3 ادوار و4 ادوار، وجهزنا اخواتنا. وهنكمل القصة الجزء الثاني. لو حابين تسمعوا القصة لايك وشير. تعالوا اوريكم الجزء الثاني. الله كان ميعاد نومنا الساعة
9 دي كانت بتيجي علينا، 9 بالليل كانت بتيجي علينا والبيت كله نايم. يعني العيشه تيجي والبيت كله نايم. الساعه 3 الفجر البيت كله صاحي. اللي بتجهر الفرن، تجهر الفرن يعني بتنضف الفرن اللي هو بالطين بالقش عشان نخبز فيه. واللي كانوا يطلعوا مع والدهم من الصياده، كانت واحده ولا 2. هي بتبقى غالبا بتبقى واحده مع والدها او البنتين مع بعض، يطلعوا للصياده الساعه 3 الفجر. نعدي الطريق ونعدي طريق القطر، وكنا بنات. ابونا مخلفنا رجاله بمعنى الكلمه، كناش نخاف من حاجه ابدا. ولما نطلع الساعه 1 بالليل ما كناش برضو نخاف من حاجه ابدا، لحد ما تعبنا من البحر. صفنا شتانا وشتانا صفنا. بمعنى بقى ايه؟ بمعنى ان احنا في الشتاء الميه بتبقى دافيه، ميه البحر بتبقى دافيه، وفي الصيف بتبقى الجو حر نار والميه رطبه. ده تدبير ربنا سبحانه وتعالى. ونطلع ما نقولش لا على اي حاجه، واللي تقول لا كانت تاخد بالجزمه برضك، ما تقولش لا. تسكت ما تقولش لا، تلعب ما تقولش لا، كله بالتراضي. واللي تقعد في البيت ده ما تقعدش، اللي ما طلعتش البحر دي ما تقعدش، لا تطبخ ويكنسوا الشارع ويرشوا ميه. اهم شيء نروحوا من البحر نلاقي الغدا معمول، نروح البحر العصر ونرجع تاني نلاقي العشاء معمول، نتعشم ونكمل نومنا واحنا بنذاكر. نفتح الكتاب ونكمل نومنا، مكناش نذاكر خالص. نروح المدرسه ونكمل نومنا في المدرسه. عيال شقيانه وتعبانه لحد ما اتجوزنا، واللي لها نصيب واتجوزت التعب كله حل عليها. خدش من الناس. ويا ريتها دامت ايام الخير وايام الهنا. احلى ايام في العمر هي ايام ان انت تبقى فيها في بيت والدك. عيشي وانبسطي وتدلعي على حس ابوك ووالدتك، حتى لو كنت شقيانه زينا. عمرنا ما قلنا لا، وكنا ماشيين بتراضي ربنا. دخل ربنا كان راضي علينا والحمد لله. واللي تعبت في جوازتها، واللي فينا انفصلت، واللي فينا كملت، واللي فينا جوازتها ماتت، الحمد لله وكملنا والحياه ماشيه. والبحر موجود، بس اللي راحوا البحر هم اللي راحوا، اللي كانوا بيطلعوا البحر هم اللي راحوا. ان كان والدي او احنا او صحتنا اللي راحت. حد يديني البحر وانا اطلع عليه دلوقتي بيرفكت. ايوه اطلع اصطاد واجيب سمك وبص ادور المراكب من تاني، وهتلاقوني قرده في البحر، قرده كده قرده. طول ما انا قاعده في البيت، طول ما انا قاعده مكسله، طول ما انا قاعده مش عايزه اعمل حاجه. لكن البحر ده عشق. ما تطلع بقى السمكه كده 50 كيلو ولا حاجه، ولا 10 كيلو 20 كيلو. وكان والدي يقول السمكه دي هتتذبح النهارده، كناش نبيعها ابدا. نقعد ناكل فيها كده يوم 2 3 بمزاج كده، ونقطعها زي الذبيحه بالظبط ونحطها في الثلاجه. ايام خير وايام هنا، ولا كان فيها غلا ولا كان فيها حاجه. الواحده فينا كانت تروح الارض من ورا تجيب حبه السريس وحبه الجرجير وحبه البصل وحبه الثوم باشا كده، ولا جنيه ولا بمليين. تعالوا دلوقتي كل حاجه بالفلوس ولا لها اي طعم. بكدب انا؟ ما بكدبش. وكله ب5 جنيه. تعالى اكمل لكم بقيه القصه في الجزء الثاني ان شاء الله. وده المطبخ بعد ما خلصته بقى مطبخ عروسه. اي والله مطبخ عروسه ما شاء الله عليك يا بنت يا فروحه. بص النظافه. ولسه جاي من المصنع، كانه لسه جاي من المصنع. بصوا الحاجات دي صفار من كتر الاستعمال. بصوا هب لو عجبك الفيديو لايك وشير وتفعيل الجرس ومشاركه. اعملوا مشاركه للقناه، مشاركه على الفيسبوك يا بنات يا شباب يا اخواتي. واللي حابب يسمع القصه يكتب لي تكمله القصه بتاعت حياتنا كلها، يكتب لي تعليق ويقول لي كملي يا فرح، وانا باذن الله هكمل. ايه رايكم في النظافه دي؟ يلا مع السلامه. كله ب5 جنيه.